هل سبق لك أن ذهبت إلى مكان ما مثلا، وعندما وصلت شعرت أنك مررت بهذا الموقف مسبقا، مع العلم أنها أول زيارة لك في ذلك المكان؟ والسبب هو أن ذلك الحدث حدث مع نسخة من النسخ العديدة لك في أكوان أخرى. رحلتنا اليوم عزيزي المشاهد عبر مجموعة من الأكوان المتوازية لكوننا لنغوص في أعمق التفاصيل والنظريات العلمية والمصادر، منها الخيال العلمي وعلوم الفيزياء مع الدليل الديني أيضا. ولكن أكثر هذه العلوم أهمية والذي أرسى عائمة هذه النظرية بين العلماء هو علم الرياضيات. فكيف ظهرت الفكرة؟ وما هي الدعائم التي أثبتتها والتي جعلت العلماء يظنون أننا لسنا الكون الوحيد؟ فلذا تابع معي حتى النهاية عزيزي المشاهد لنقوم بالإجابة. فنظرية الأكوان المتوازية أو الأكوان المتعددة أو البنية المتعددة إلى غير ذلك هي نظرية تقول أن هناك العديد من الأكوان، الله الواحد هو الذي يعلم عددها، بالإضافة إلى كوننا وأننا لسنا الوحيدين في هذا العالم، فقد تكون متشابهة أو مختلفة. فمن الممكن أن تكون أنت هناك حاكم دولة مثلا، أو سائق حافلة، وألمانيا ربحت الحرب العالمية الثانية وحكمت العالم. المهم هناك العديد من الجهات والمصادر التي تدعم هذه النظرية، وتعد من أكثر المواضيع المرعبة والغريبة التي أصدرت في كل من مجال العلوم والفيزياء، والتي لم تحصل على دعم جميع العلماء عندما أصدرت، لأن هناك صعوبة في وجود دليل مادي عليها واعتبارها مجرد حسابات رياضية، إلى أن جاء العلم الحديث وألقت اهتمام العديد من العلماء، خاصة وأهمهم الراحل والعالم ستيفن هوكينج الذي كان من أكبر المؤيدين لها، وسوف نوضح ذلك بعد قليل. فتابع معي عزيزي المشاهد. فلربما أنت الآن تتساءل كيف عرف العلماء أن هناك أكوان تبعد عنا لمسافة يصعب تخيلها، وهم لم يستطيعوا حتى الآن الوصول إلى المجرة المجاورة حتى لدرب الدبانة؟ فقد تابع معي عزيزي المشاهد وسوف تفهم القصة من البداية. ففي سنة 1900 كان العلماء يبحثون حتى ظنوا أنهم قد تعلموا كل شيء، نعم كل شيء عن علم الفيزياء، كل شيء. وجاء العالم ماكس بلانك، وليس هو من اقترح فكرة نظرية الأكوان المتعددة، وقال لهم أمهلوا إن هناك شيئا لا تعلمون عنه شيء جديد يخص علم الفيزياء، وهو فيزياء الكم. وكانت دراسات العالم ماكس بلانك وبعض علماء آخرين مختلفة اختلافا تاما ولا تدخل إلى العقل، وتعارض جميع ما توصل إليه العلماء في علم الفيزياء الكلاسيكية. فاكتشافاتهم وفرضياتهم وضعت العلم والعالم وحتى العلماء على مستويات عميقة جدا وغير معروفة مسبقا، والتي نقلت العلم والحياة إلى مستويات أعمق وأعمق وأكثر اختلافا، وجعلت العلماء يتجهون لنظريات مختلفة وقوانين فيزيائية جديدة. المهم عزيزي المشاهد، القصة بدأت بالنسبة لي في ديسمبر من سنة 1990 ميلادية، حينما قدم ماكس ولأول مرة في برلين تفسيرا حول طبيعة الضوء الصادرة من الذرات. أدرك حينها أن الموجات الضوئية تقفز بصورة غير متصلة، وأنها مكونة من حتت صغيرة سماها كم ومجموعها أكمام، أي أن الطبيعة في أعمق أعماقها تصنع قفزات ليس بينها شيء. فكمثال، فأنا عندما أريد أن أتنقل من ذلك المكان إلى هذا المكان يجب أن أتمشى مثل ما فعلت، ولكن الإلكترونات لا تفعل هذا، تختفي وتظهر مرة أخرى. وبعبارة أخرى، تابع معي عزيزي المشاهد، عندما أريد أن أذهب إلى العمل أنهض وأغسل وجهي وأخرج وأركب الحافلة أو السيارة ثم أذهب وأصل إلى العمل، ولكن الإلكترون لا يفعل هذا، هو فقط يأخذ حتت معينة أي طاقة معينة فيختفي ويظهر في المدار الذي يريده. فأين يذهب الإلكترون؟ هل يقوم بزيارة كون موازي لنا ثم يعود أم ماذا؟ فنظرية بلانك كانت مبرهنة ومتسقة بالتجارب، وعلى الرغم من هذا كانت غريبة جدا في ذلك الوقت. الأمر أشبه مثل ما أقول لك أنني رأيت أينشتاين في المنام وأخبرني بطريقة أقوم بها بتزاوج سرعة الضوء، فلذلك حتى بلانك بنفسه لم يكن مقتنع بأفكاره وراها يبرهن على أنها خاطئة. المهم عزيزي المشاهد، أينشتاين الذي رأيته في المنام هو بنفسه آمن بأفكار ماكس. ففي سنة 1905 نشر ورقة بحثية
فيها إثبات منطقي لوجود الذرات، وورقة ثانية نشر فيها على أن الطبيعة الذرية تتحرك على شكل قفزات فعلا. ثم في سنة 1913 حسم نيلز بور الأمر ونشر ورقة علمية أيضا جمع فيها أفكار أينشتاين وبلانك، وقال فيها أن الإلكترونات تدور حول النواة في مدارات معينة ولا يمكنها أن تتواجد في النصف، أي أن الإلكترون لا يمكنه أن يتواجد بين المدارات، وإذا قفز من مدار إلى آخر يقفز بشكل كمي يختفي ثم يظهر في المدار الذي يريده. فالأمر أشبه باختفاء كوكب المريخ من مدارنا ثم يظهر في مدار موازي لكوننا مثلا. ومرت السنين والأيام حتى وصل هيو إيفريت سنة 1954، وكان ذلك مرشحا لشهادة الدكتوراه في جامعة بيرنستون، وهو من جاء بفكرة الأكوان المتوازية. والآن عزيزي المشاهد ركز معي لأننا سوف ندخل في نقاط أعمق وأعمق. فحسب كتاب العوالم المتوازية لعبد الجبار هي أنه يوجد أكوان متوازية بالضبط شبه كوننا، وكل هذه الأكوان على علاقة بنا، وفي الواقع هي أكوان متفرعة منا، وكوننا أيضا متفرع من أكوان أخرى إلى ما لا نهاية. فطبيعة هذا التفكير بطبيعة الحال يذهل العقل. فعندما كان إيفريت يحاول تقديم نظرية الأكوان المتوازية كان يحاول الإجابة عن سؤال صعب متعلق بفيزياء الكم، وهو لماذا الأجسام الكمية تتصرف بشكل غير منضبط؟ والمستوى الكمي قصده هو أصغر ما اكتشف العلم حتى الآن، فهناك من سوف يقول حائط بلانك وما شابه، دعنا من ذلك الآن. المهم دراسات العالم بلانك أثبتت أن الجزيئات تأخذ أشكالا مختلفة بشكل احتياطي. على سبيل المثال العلماء لاحظوا أن الفوتونات رزم صغير من الضوء تتصرف كجسيمات وأمواج، فحتى الفوتون المفرد يقوم بهذا التناوب. فدعنا الآن عزيزي المشاهد نعطي بعض الأمثلة الملموسة. تخيل معي أنك جالس هنا وصديقك جالس هنا، فعندما ينظر إليك تتصرف على أنك إنسان صلب، وعندما يلتف تتصرف على أنك موجة أي تختفي. وتجربة الشق المزدوج أثبتت ذلك. فهذا الكلام الذي نقوله عزيزي المشاهد ثبت بالتجارب. وقال إيفرت أن قياس الشيء الكمي لا يجبره على اتخاذ حالة معينة أو أخرى، وبدلا من ذلك فإن قياس الشيء الكمي يسبب تفرع حقيقي في الكون. فالكون عندها تم نسخه تماما إلى كونين، وكل واحد من الكونين يمثل نتيجة محتملة للقياس. فعلى سبيل المثال فلنفترض أن الدالة الموجية لشيء هي عبارة عن جسيم وموجة، فحينها يقوم الفيزيائي بقياس هذا الشيء فهناك نتيجتين محتملتين، فإما أن نلاحظ هذا الشيء كجسيم أو كموجة. فحينما يقوم الفيزيائي بملاحظة الشيء ينقسم الكون إلى كونين اثنين لتلبية كلا الاحتمالات. وعلى ذلك فالعالم الفيزيائي في أحد الكونين وجد على أن الشيء تم قياسه على أنه موجة، أما العالم الفيزيائي المشابه في الكون الآخر فقد قاس الشيء على أنه أكمل عزيزي المشاهد، نعم، على أنه جسيم. وهذا طبعا يفسر لماذا يتم قياس الشيء الواحد على أكثر من حالة. فنظرية الأوتار الفائقة التي ذكرنا في حلقة الأبعاد ال11 للكون التي أنشئت بواسطة الفيزيائي ميشيو كاكو أيضا تدعم نظرية الأكوان المتوازية، وتقول أن كتلة البناء الأساسية لكل المواد ولكل القوى الموجودة في الكون موجودة في مستوى تحت الكم. فهذه الكتلة البنائية تشبه أربطة مطاطية صغيرة جدا مثل أوتار الجيتار، وهي التي تصنع الكواركات أي الجسيمات الكمية، وبعد ذلك الإلكترونات والذرات والخلايا وهكذا. وتلك الأوتار هي التي تحدد أي نوع من المادة التي سوف تنتج، وكذلك سلوك تلك المادة حسب تذبذب تلك الأوتار. فالأمر أشبه بالعزف على آلة الكمان، وبهذه الطريقة لنكمل. المهم وتلك التذبذبات تؤدي إلى نشوء القوى المختلفة الحاكمة للكون، وبهذه الطريقة فإن كوننا بأكمله هو عبارة عن عزف موسيقي وفقا لنظرية الأوتار، وهذا يحكم في 11 بعدا كما قلنا. وهل تتخيل عزيزي المشاهد هذه الأبعاد ال11 كيف هي؟ أدعوك لمشاهدة هذه الحلقة التي سوف تظهر هنا لنكمل.
ويقول الفيزيائي كاكو أنه بمجرد السماح إلى إمكانية نشوء عالم واحد نفتح الباب أمام إمكانية نشوء عوالم ممكنة ولا متناهية. فبالنسبة إلى ميكانيك الكم أن الإلكترون لا يوجد في مكان محدد، بل يوجد في كل الأمكنة الممكنة حول النواة الذرة، فلربما سوف نتطرق إليه في حلقة خاصة إن شاء الله. لكن الكون كان أصغر من الإلكترون عند بداية الانفجار العظيم الذي تشكل منه الكون. وهنا قاعدة في الفيزياء تقول أن ما يتطابق على الجزيئات الصغيرة يتطابق على الجزيئات الكبيرة، وإذا طبقنا ميكانيك الكم على الكون ككل تصبح النتيجة أن الكون يوجد في كل الحالات الممكنة والمختلفة. وهذه الأكوان الممكنة والمختلفة ليست إلا الأكوان المتوازية. ومن هنا يجد كاكو أنه لا مفر بوجود إمكانية العوالم المتعددة. ويتفق الفيزيائي روجر بينروز مع الراحل ستيفن هوكينغ على أن تطبيق ميكانيك الكون على الكون تكون نتيجته العوالم المتعددة. فعندما ترى شيئا وتعتقد أنك رأيته مسبقا فذلك بسبب أن ذات الموقف حدث مع نسخة من النسخ العديدة لك في أكوان متوازية. وأما الجانب الديني عزيزي المشاهد، هناك آية كريمة تقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. صدق الله العظيم. فأشار العلماء على أن هذا هو الدليل الديني على وجود أكوان أخرى. وهنا عزيزي المشاهد، وقبل أن أذهب أود أن أقول لك إذا لم تشعر بشيء من الغرابة فأنت حقا لم تفهمني. فقبل أن أذهب أود أن أفكرك بالاشتراك في القناة مع تفعيل زر التنبيه ليصلك إشعار فور رفع أي حلقة.